كيف باش يروحوا la finale، شفتهم عمل نهضة بركان. لا سي محمد، كاين مسؤولية كبيرة للاعبين اذا كانت هناك des recrutements في مستوى التطلعات. انا نشوف نهضة بركان برك، روح نهضة بركان شوف هذوك اللاعبين اللي جابوهم، داروا recrutement اللي معولين باش يروحوا الى الادوار المتقدمة. تعرف نهضة بركان فريق عنده فريق كبير. لاعبين. فريق كبير وسيم. هذا العام يقدر لو كان يلعب رابطه ابطال افريقيا كان يديها. صح. عندهم فريق كبير، فريق اللي لعب 26 مقابله في الدوري المغربي، انهزم في مقابله واحدة في 26، والهزيمة الثانية وانت تلاقاها الاسبوع الماضي لما ريحوا اللاعبين تاعهم، خلاوهم للمقابله تاع شباب قسنطينه. داروا recrutement. نعم. اليوم شوف وسيم، تعرف خلينا هذه هضرنا على الدوري 26 مقابله، نهضروا على كاس افريقيا المنافسة القاريه، لاعبين 11 مقابله، رابحين 10 مقابلات ومتعادلين في مقابله واحده، مسجلين 25 هدف وتلقاو في 11 مقابله تلقاو هدف واحد. ماهوش بركان تاع السنوات الماضيه. ماهوش بركان تاع السنوات الماضيه. فريق نهضة بركان فريق قوي. اليوم انا حتى نشوف الاداء تاع شباب قسنطينه، انا قلت ربما اللاعبين تاع شباب قسنطينه شافوا المقابلات تاع نهضة بركان وشافوه باللي فريق قوي، على هذيك دخلوا خايفين في هذه المقابلة.